Jamais personne ne m'a fait cette. هادي انا رحيمو، كنت كنبيع ونشري في السوق، كانت عندي affaire واعرة كتدخل الفلوس بزاف. كنت اسيدي كنبيع الشامبوان د اندونيسيا، حتى لواحد النهار لقيت باللي عندي خويا بلجيكي. ايوا نعم اسيدي، هاد خويا قال لي باللي ورثت بزاف ديال الفلوس، وجاب لي معاه مستشار مالي، زعما واحد كيعرف يحسب. سمير هنا كان كيوريني شحال عندي في البنكه ديال الفلوس، كان عندي بزاف، بقينا نحسبو حتى سخفت وبديت كنتبرع. طوموبيله مقطعه، الذهوبات، وتعلمت ندير ما كيديروا العيالات الهاي. مشيت لاحسن ريستورات. يخليك la commande اللي طلبت. شوف، شوفوني كيفاش كناكل الفريع د la classe. وعرضونا كاع عند السفير د بلجيكا، وتما والاول مرة شطحت مع سمير. والله الا كنشطح. شريت ليه البابور. جا معاك هاد البابور. من بعد باع هذاك البابور باش يفكني. En effet, le solde créditeur. ما عنديش الكريدي. La maison à moi. ومن بعد ديتكم كاملين في نزاهه. عقلتي على السفر اللي دوزنا؟ عمرني ما ننساه. حسيت باللي خاصني نحكي القصة ديالنا اللي بيناتنا أو اللي دوزنا في الأول، تا شي حد ما كان تايق فينا، والمهم اليوم هو انتي وانا. J'ai ressenti l'envie d'écrire, de parler un peu de toi et moi, de nos premiers pas. Au début, rien n'était simple, c'est vrai, je m'en souviens, mais après tout, regarde-nous. في الأول ما فهمت ملي قلبي كيضرب وكنسول اشنو جاري ليا وما حالتي هكذا. ملي كنفكر فيها نسيت راسي وما تليت باغي داويني. حسيت باللي خاصني نحكي القصة ديالنا اللي بيناتنا أو اللي دوزنا في الأول، تا شي حد ما كان تايق فينا، والمهم اليوم هو انتي وانا. Les premiers jours, je n'ai pas tout à fait compris pourquoi mon cœur n'écoutait plus ma tête, guidé par ce que je ressens. Tu m'as comme un aimant. Je ne veux plus te quitter cette fois, ne serait-ce qu'un instant. J'ai ressenti l'envie d'écrire, de parler un كتطيح الطياره، غادي طيح، غادي طيح، غادي طيح. طيحش، arrête، زدتي فيه. عرفتيني كنخاف من الطياره. ما غيوقع والو، la dernière fois خديتي الطيارة ما وقع والو. اليوم غيوقع، اليوم غادي يوقع. ما غيوقع والو. شوف على تسد. بعدي مني، بعدي مني. شوف، حاولي تلقاي شي طريقه باش تهدني. تهدن. آه. تهدن. Voilà. بحالاش؟ ما عرفتش انا، فكري في شي حاجه. فاش غنفكر؟ فكر في البحر مثلا. البحر، الا طاحت الطيارة في البحر ما كنعرفش نعوم، ما كنعرفش نعوم، شنو غندير؟ شنو غندير؟ رحمو. Mesdames et messieurs, voici maintenant quelques consignes de sécurité. اسمعي l'hôtesse اش En كتقول. cas de dépressurisation, des masques seront éjectés du compartiment au-dessus de vos têtes. Un gilet de sauvetage شنو قالت؟ قول. كيف ديما كتشرح للناس في حالات الا وقع شي طارئ ولا شي خطر. indique l'hôtesse. خطر، ما قلتيش لي كاين خطر، ما قلتيش لي كاين خطر في الطياره، ما قلتيش لي كاين خطر، ما قلتيش لي كاين خطر. الخطر كتهضري عليه ما تيوقعش دائما. Les accidents بزاف تيوقعوا ب les voitures، mais في الطيارة بنسبة 1%. 1%. شحال حنا؟ شحال حنا؟ اجي اجي اختي، اجي اختي، الله يرحمك. نعم لاله. شحال حنا في الطيارة؟ 128. 128، آه! 128، انا اللي غنموت. جده فيقي، فيقي، غادي نموت، غادي نموت، انا اللي غنموت. ما تزوجيش الطياره، طيحينا. آه، قلت لك ما طيح الطياره، قلت لك ما طيح الطياره. نعس نعس. نوض الله يرحم يمك، ماشي مخدم، تبقاش تشخر عليا بحال شي قطة. الحاجه، شوف عليا هادي، الله يرحم يمك. بعد مني، غنرد، غنرد. نوض مع الشيطان، من ناقص مشي صفر معاكم، من ناقص مشي صفر معاكم. الله يسترك. Mais que faites-vous, Caroline? Ça ne se voit pas, non? J'essaie d'avoir une hôtesse. Vous avez appelé? Oh, c'est drôle, elle a de l'humour. Je voudrais du champagne. Désolée, madame. Nous ne servons pas en classe économique. Qu'est-ce que c'est que ces inepties? Je vous dis que je veux du champagne. Oui, moi aussi je veux un coupé cabriolet, mais je ne l'ai pas. On peut pas tout avoir. Je rêve. Vous l'avez entendu? Ah non, non, excusez-moi, je regardais la mer. Il y a des icebergs, j'ai jamais vu ça, ils sont splendides. C'est comme lors de mon voyage au Oh, s'il vous Canada. plaît, épargnez-moi vos sornettes. Hein. Dire que je voyage en classe économique pour la première fois de ma vie. La honte. Non, moi je trouve ça assez confortable, vous savez. Oui. Confortable? Non, mais vous l'avez entendu? Je demande du champagne, je me fais envoyer sur les roses. Tout ça à cause de votre petite traînée. Bon, écoutez, vous en faites un peu trop, Caroline, hein. Il s'agit quand même de ma petite sœur, Rimou, elle a hérité, voilà tout, hein. Si vous n'aviez pas imaginé ce plan débile, eh bien on ne serait pas ici, on serait tous ensemble, en famille. Ah, Fabien, alors plus jamais, jamais, jamais vous n'utilisez ce mot avec cette. J'ai compris, ma colombe. Je m'en vais, vous êtes de mauvaise humeur, hein. Oh. Aux toilettes. Ah, profitez-en bien. Quand vous passez à côté des hôtesses, vous une bouteille pour moi. Voler? Bon, mais vous n'y pensez pas. Mais si, j'y pense très sérieusement et vous remerciez votre famille pour ça, merci. Voler. Ah, bah, tout vu ici. Toi. فين غادي؟ تمشي معايا؟ نمشي للطواليت. تحشم. خصني نجبر شي حل معاكم نتوما على هاد الدق. اش قال اش قال؟ قالك عيينا بالعصا. الا ما عجبوش الحال يطير ويهبط. Occupé. Occupé. Poulet ou poisson? Poulet. Voilà, madame. شكرا. Poisson. كنت تذوقيني وندوقك. شكرا. Bon appétit. Poulet ou poisson? اش نقول لك؟ الا كلينا ما غنتقلوش على الطياره. لا بالعكس، الطياره غتسترق مزيان. Bon appétit. Ah bon. وتبارك الله عليك، انا كتقول لي ناكل بالموس والفرشيطه وانت كتاكل هكا بيدك، حشومه. وحنا غير في الطياره. وشنو؟ ديري اللي بغيتي. كلها من الصباح. شنو هادشي؟ شنو؟ هادشي فين؟ ها هو ها هو ها هو ها هو فين؟ هادشي اللي هنا لاصق في الطياره. هذاك الجناح ديال الطياره. عاد خرج، ما كانش. ما يمكنش. لا ما كانش قبيله. هي الموتور ما خدامش، داكشي علاش خرجوا جناح. صافي الطياره غطيح غطيح. ما غطيحش. عافاك خلينا ناكلو لقمه. Madame. Poulet ou poisson? اش قالت؟ الماكله. على سلامتكم تفكرتونا قلبي تلوى ليا. Poulet poulet. Voilà. Madame, le poisson. نزوقف كبنيتي، جيبي لي شويه د الفجل بغيت نتقرع. جيبي لي دجاج دجاج. دجاج؟ اي عزيز على الدجاج. ميرسي. كاين شي واحد جالس حداكم؟ ايه مشى للطواليت دابا يجي، تا هو كيبغي الدجاج، حتى ليه الدجاج s'il vous plaît. Voilà. Bon appétit. Merci. S'il vous plaît. Oui. ما تنسيش لا ديك تتشتش. D'accord. ميرسي. شكون اللي قال لك؟ شكون اللي قال لك تا هو بغى الدجاج؟ شكون؟ المهم ما يبقاش ليهم ناكلو حنا. عجيب ما عييتيش ما جا. شنو غندير الخدمه ديالنا؟ ما عطيكمش بلاي اسومات ديالكم؟ Non ما عطيناش. شنو اسمك؟ فاتين. انا مختار. متشرفين. زين تبارك الله عليك. بارك الله فيك. اسمح لي واحد الخدمه. D'accord. Oh, mademoiselle, excusez-moi de vous déranger, une petite question s'il vous plaît. Ludovic de la Garçonnière, bonjour. فاتين. très jolie. Dites, je cherche pour ma femme une petite bouteille de champagne. Avec plaisir. Vous êtes en première classe? Bien sûr. Ah non, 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 non. En fait, on est en classe économique, mais comment dire, ça, c'est un malheureux concours de circonstances. Je suis désolée, monsieur. Les bouteilles de champagne sont réservées aux passagers de première classe. Vous avez tout à fait raison. D'accord. Je vais le dire à ma femme, ça c'est une autre paire de manches. Qui est légère, celle-là. Pardon, excusez-moi. Ah. Oui. Pardon. Bon, alors, Ah oui, elle avait raison, hein. Qui quoi? Mais l'hôtesse, les bouteilles de champagne, c'est réservé pour la première classe, hein. Non mais c'est pas possible. Vous êtes un abruti de première classe, hein? Non mais je vous envoie pas faire une enquête, moi. Je vous envoie me piquer une bouteille. On ne peut pas, Caroline. Voler, c'est mal. Et puis, je suis un de la garçonnière, et chez les deux la garçonnière, excusez-moi, on ne vole pas. Oh non, on ne se prive pas pourtant de faire d'autres choses. Il faut croire que votre père avait une dérogation du très haut. Je ne comprends pas, là. Ça ne m'étonne pas. Non, c'est pas grave, moi je me comprends. يا حسرة، الماكلة ديال الطيارة عطاهم الجوع. شحال سقرامين. بركة بركة، ما تدري الماكلة بركة. قلت شي نهار غطيحك في الزوبية. الماكلة في بيتك، الماكلة راه غير الجلود والعظومة، ما تشبع حتى الدري الصغير. كنت صحابني كنت جبت الماكلة معايا من الدار، باقي فيه الجوع. غندوق هادي نشوف شوف كي داير. نزلوا الماكلة بلاتي. شوية. ما تزعزعش. شوية مسحل. شنو هادشي؟ صافي قصي من هنايا. الله يحييك، انا بنت خير. فاش غندوز؟ بيتين بالجوع، هادشي راه ما يشبع حتى دري صغير. غنبقى صايم دابا نهار كامل. شتي هادشي اللي خليت ضرني في كرشي، فيا الحريق. اش في التواليت، في التواليت. التواليت راه فاين. لازم. قصي شبر. Puisqu'une fois de plus, vous me prouvez que vous êtes une chiffe molle, je vais aller me la chercher moi-même, cette bouteille. Bougez-vous, vous. Quelle mégère, celle-là. J'ai entendu, hein. Ah non, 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 je parlais de madame. Enfin, mégère. ما كاين والو باش نتوضا، تاع الكاغيط ما حاطينو الله يستر. حتى انت قرعه فين؟ يا لطيف. والله حتى ناخذ هادي تقضي الغرض مالها. خمسة نكبها ونعمر الماء. شحال في هادي الصداع هادي لي insupportable. الطيارة ما كاينش طيارة تاع الزبل. خلا مخلا. لا شو ما نحط هنايا. دبر راسي مع الدار بلاصتها. صافي. عين ما شافت ما وجع ما شفت والو. تعطلتي؟ تعطلت ولا ما تعطلت؟ سوقك. دخل سوق راسك شوي. جا باينة جد ما كلت لك ليتي عم بيد من داكشي هود ها. الله يعطيك المسخ. لا لا تحنا، سمحي لي. لا لا لا، بسم الله عليك اختي. لا لا، راك كنت غنضربو وجات فيك. سمحي لي يا العرب، سمحي لي اختي. انت اللي ضربتيني، الله يعطيك ضربه انت وياه. سمحي لي اختي. وراك ما تعاط باقي فيك الجا. Eh bien, ma colombe, vous avez mis le temps. Mais moi, je ne reviens pas bredouille. Mais qu'est-ce que vous avez fait? Non mais vous faut des sous-titres ou quoi? J'ai volé une bouteille. Mais on ne peut pas, ma colombe. Oh, ça c'est amusant, un fils de pervers qui me fait des leçons de catéchisme. Alors là, franchement, dommage, elle est à moitié vide. Laissez voir. Non, à moitié pleine, hein. Oh, c'est déjà mieux que rien. Cachez-moi. Oh. Non mais c'est ignoble. Ce champagne est horrible. Ma Caroline, vous m'avez craché dessus. Ça a un goût de chiotte. Hein? C'est un goût de chiotte. Qui ça? Ça sent le champagne, ça sent bon. Oh, je vais mourir. Oh, je meurs. Prenez encore. ومشينا كاملين لتايلاند. لودوفيك وكارولين كانوا تابعينا بلا ما نحسو. ما عرفت علاش كانت عواله ديك الصفريطه. بالحق جاب الله تلفوا في المطار د ابو ظبي وخداو الطيارة اللي غادية للنيجر. Welcome to Thailand. Welcome to the land of fun. Welcome. هي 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 هي، الشينوا شحال زوينه، عندهم marché تاع الماء، تقدر تشري كلشي، الماكلة والخضره، كلشي هادشي فوق الماء. لا ماشي الشينوا، الجابون. هما متحضرين ومتقدمين، شتي الترانات عندهم غاديين في السماء. هذا معبد ديال ال bouddhistes، هادوك اللي كيعبدوا الاصنام. ما قدرتش نمشي معاهم داك النهار، خسارة. قالوا لي داك الشيء غزال. ايه كان داك الشيء غزال وزوين، خصك تحيدي صباطك بحال الا داخله للجامع. واكتشفنا الماكلة ديالهم، زعما la cuisine thaï هي لذيذة في الحقيقة، ولكن عرفتوا شنو؟ كياكلوا الجراد وحتى سراق الزيت. هي بصح، وانتي بقيتي كتغوتي وترعدي في الزنقة بحال الحمقى، الله يستر. ركبنا بزاف في داك توك توك بحالو بحال الطاكسي، غير هو موتور. كنت خايفة حيت كيجري وكيتحرك بزاف. ويلي انا ما حملت داك التيك توك، ما حملتو ما قبلتو. وزيدون عرفتو شكون اللي كان راكب معايا؟ داك الشمكار ديال المختار. اسكت استني الله يفضحك. رحمه وجده كانوا جالسين في بيت واحد، هما اللي بغاو، واخا ديما كيدابزو دايرين بحال القط مع الفار. هادوك راه ما عمرهم ما غادي يتفارقوا، دايرين بحال الخواتات. وهنا طلعنا فوق الفيال وسمير شداتو الخلعة ولا بحال شي دري صغير. وصدقت انا اللي كنضحك عليه بحال اللي ضحك عليا ملي خفت في الطيارة. على الطيارة هي الفيل يا ودي يا الرجال. الفيل شحال كبار وكيتحركوا بزاف، ما حملتهمش انايا. انا عجبني داك الشيء مزيان غاية، فكرني ملي كنت غاده دريه صغيرة، وبا الله يرحمه كان كيركبني فوق الحمار. ومن بعد مشينا شفنا واحد spectacle ديال الفيال ومتنا بالضحك. ويلي ماشي اختاروا المختار باش يدير له الفيل ماساج تايلاندي. والله ما خاف. حتى انا ورحمة درنا ماساج تايلاندي، ولكني تايلاندي ديال بصح ماشي. مشينا شفنا واحد السهرة ديال الشطيح وحلفوا علينا بالله تنشطحوا معاهم، وانا راه عمرني ما شطحت، كانت هذيك اول مرة. هانتو شوفوا حتى انا شطحت، شوفوا شحال شطحت مزيان، شوفوا على شطحة شحال غزاله. وفي هذاك الوقت المختار وسمير مشاو كيعوموا في la piscine ديال l'hôtel بحال الدراري الصغار، تقول عندهم 15 عام. سمير دانا لواحد الجزيرة بغا يدير مفاجاة لرحيم. عرفتوا شنو هي المفاجاة؟ طلب رحيمو للزواج. وقلت واخا قبلت، ولكن ملي رجعنا للدار البيضاء. الحمد لله والشكر لله يا لاله رحمه. Exact ma chérie, high classe. شتي انا عمرني ما حلمت غادي نتاقلم مع حياة اللوكسمان. يا هاد القمقومه، انا ما كندويش لك على هاد الشيء. Pardon، علاش كنتي داويه؟ داويه على العرس ديال بنتي رحيمو. كان عليها تشوف شي راجل نيت بالمعقول. انت عمرك ما بغيتي وراك ما كتحترميش. معلوم، لحقاش انا عندي الذوق في الرجالة وكنعايرهم tout de suite. كتعيريهم؟ اش عندك ما تقولي فيه؟ غزال ومن عائلة كبيرة ومحترمه. من اللي هو في الكبار بالسلامه؟ اش من فاميله؟ من عائلة الحلو، عائلة حلوة غزاله وشرفه. شتي حنا عائلتنا كبيرة، با راه شريف. باك شريف؟ وسنين هادي وحنا مصاحبين ملي كنا دريات صغيورين وعمرني ما عرفت باللي باك شريف. بلا فخرانيه عليك، بقيت مواضعه ما عزش عليا التفطح واخا با كان شريف. ومنين هو في الشرفة؟ سيدي عبد الرحمن. سيدي عبد الرحمن ديال الدار البيضاء؟ هي كتعرفيه؟ الله يا ودي، سيدي عبد الرحمن مول المجمر. اش من مجمر؟ راه شرفه. شتي على عقولي انايا مع با الله يرحمه ملي كيتلاقى مع الناس كيقولوا لي السلام عليك الشريف، وكي داير الشريف، الله يعاون الشريف. كلشي الناس كانوا كيقولوا لي الشريف، ما سماو شريف حتى كان شريف. وتبارك الله على الشريفة ديالي. السلام. وعليكم السلام. اش من خبر؟ صافي صيفط لهم وراق الطيارة. ما فهمتش انا علاش عارضه على هذاك البهلو الفعل القرطيطه ديالو، الله يقتلها بسمها يا ربي. رحمه راه خويا. ويلي هذاك الفار مسلوق تا وتقولي ليه خوك. صافي صافي صافي. قولي لي اش خبر سمير؟ سمير لاباس. قالها لدارهم؟ دارهم ما كاين والو، ما قال والو. شحال هادي قلت لك انا يا رام ماشي راجل. رحمه. اش من رحمه؟ راه ما كاين اللي يقول لكم الحقيقة من غيري انا اللي غنقدر ننصحكم. ملي هكذا je vous laisse, je vais ma chambre. والله ليلى هاد رحمه numéro. ما تحاوليش تبدلي الموضوع، راني مهمتك. قولي لي شنو واقع. ما واقع والو، غير مازال ما لقى الوقت باش يقولها لدارهم. ما لقاش الوقت ولا خايف منهم؟ ما رضاش بينا، المستوى ديالنا ماشي المستوى ديالهم. ايوا عندها الحق، راه ماشي راجل. جده. ما كاين لا جده ولا جدي. الا بغا كيجي يخطبك من هنا ويجيب معاه والديه. وراه خطبني في الشينوا. ولا لا يخطبك بالدارجة، الدارجة ما يخطبكش بالشينويه. جده du calme، راه غادي يطلع لك السكر. يطلع لي السكر ولا القرفه ولا ما عرفت شنو. ها راه غادي تشوفي مني اللي عمرك ما شفتيه. عاودت لك انا ما ماشيش. كيفاش ما ماشيش؟ ايه بابا من قبيلة وانا كنشرح لك باللي غادي نتزوج بها. انت بعدا معك على هاد الهرج، سولتينا على الزواج، خديتي رينا، استشرتينا. مني متى الواحد ضروري خصو يستشر مع والديه باش يتزوج؟ ياه هادشي عاد ولا جديد. ولا اله الا الله محمد رسول الله، الله يسمعنا خبر الخير، ساين لها رضا الوالدين. دابا اللي بغى يتزوج ما يستشرش مع والديه. ماشي هادشي اللي قلت. وشكون هي بعد هادي؟ شكون هي هادي اللي غادي يتزوج بها؟ هادي هي الرئيسة ديالو، هي اللي خدماتو. ماما البطرونه ديالو غادي ياخذ معلمته. بابا زدتي فيه. قلت لك انا ما باغيش نزوج ولدي بواحد الانسان اللي ما عرفش اصلا مفصلها. الاصل ومفصل، هذه راه قادرة تشري النص فاس بناس ولا بغات. كيفاش؟ ما قلت والو، الله يعاونكم. اجي لهنا ليماك. راك خلاص تهدن تهدن شوية. ما شفتيش كيفاش كيدوي معايا بالمسخوط الاخر. دابا خصك تفكر وتخمم. فاش غادي نفكروا؟ ايوا يا سيدي راه لاباس عليها ومرفحه. ايوا من بعد؟ ايوا حنا مالنا، سبحنا ربنا خلقتنا. ايوا الا سبحنا ربنا خلقتنا، راه الفلطه ديالك انت. الفلطه ديالي انا؟ الفلطه ديالك انت سيدي، اللي بعتي جميع املاك باك على داك العود الفاشل. دابا خصك تفكر مزيان وتخمم. فاش غادي نفكروا؟ في الزواج ديال الولد. قلت لك انا ما باغيش ولدي يتزوج بوحده ما معروفش اصلا مفصلها. اسيدي انا كنقلب على مصلحة ولدي، وهاد القضية هاد الكلام اللي كتقول خصك تعرف. باللي راها مرفحه ولاباس عليها، وإلا مشات تتزوج بها غادي يصبح مرفع ولاباس عليه، وحتى حنا غنصبحوا مرفحين بحالو. دابا ولا عندك هادشي حلال؟ اييه، وداك القمر اللي كنتي كتلعب كان عندك حلال. طون انا اسكال التليفون ديالي باش نعلمهم فين درتو. شوف الله يرحم يمك، تهضر لي مع ديك لاله رحمه، كتبقى تزبل فيا، كتبقى تضربني، تعايرني، كتسيب عليا الصباط ديالها، بس كطلع لي في راسي انا. اش كتسمع شنو كنقول لك؟ شنو قلت؟ نسيت. اش عندك؟ سمير غادي يجيو يخطبوني دارهم. هي بالحق ما عجبكش، كانت عندك كاع تزوج، هذاك هو الحلم ديالك. ماشي شي حلم. انت كانت عندك كاع تزوج ب comptable. ماشي comptable، مستشار مالي. مستشار؟ نسيتي شنو يعمل؟ ما كتبغيش؟ ماشي ما كنبغيش، شنو ما عملش فيه الثقة. علاش؟ هذاك ماشي ديالك. انت كتفكر باللي انا ماشي في المستوى ديالو. اش عندك، واش حامقه ولا شنو؟ هذاك ماشي في المستوى ديالك انت هنا. ديك بحال شنو هي المشكلة مع الوالدين ديالو؟ فاسه. شنو هي مرت؟ جايين من فاس. وانا ما جاي من طنجه، شنو فيه؟ فهمتي شنو بغيت نقول؟ دابا ملي غادي يجيو يخطبوني خص شي راجل مع من يهضروا. كريوه. كريو. انت عبقري والله، انت عبقري. داكشي من عند الله. صافي غتدبر لي على شي راجل. غندبر لك على شي راجل تزوج به ويعدل لك دارك. لا، بغيت شي واحد اللي يلعب الدور د خالي ولا عمي. فين انا غنجبر لك شي واحد؟ عافاك المختار، انا مزوقه فيك منين ما دبرتي لي. صافي غنجبر لك انا شي واحد. غنجبر لك. قد الكوربه، قد الكوربه مزيان. هاكا وليد، الله يرضي عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام. احوال انت عندك امال؟ الحمد لله ونشكروه، الله يرحمنا غير بالشتاء. الاقامة كدار عندك واعرة. راه ال numéro واحد اودي هاد الاقامة. هذيك اللويزه اللي تشوف فيها راه لويزه حريزيه، والتومه راها شيضميه، والفول قناوي، وهاد الورقة تاع سيدنا موسى راه كنبيع فيها 100 ريال، داير ليها الصوم. اش خاص شي حاجة؟ لا شري، لا ما شري والو. علاش كتقلب؟ بغيت نسقسيك زعما هاد الحانوت كتربح فيها مزيان. اسماك الله؟ المختار. المختار اللي عندك شي غرض سير تقضي. والله العظيم كنهضر معاك من نيتي. علاش كتسول؟ نسقسيك زعما عندي واحد الخدمة ليلك. دابا انت باغي تخدمني انا؟ نخدمك، والحاجة اللي غنخدمك فيها غتربحك اكثر من اللي عندك في هاد الحانوت هذا. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه محتاج بواحد الراجل. اش كتقول؟ يلعن الشيطان لعنة الله عليه. يلا حبيبه، مالكم على هادشي كامل؟ غادي نحج. وحنا واجدين. ماما مالكم على هاد الماكلة كاملة؟ راه الدار بيضاء قريبه. خلاص بركة، هادشي ماشي ليك انت، هادشي لنسابك باش نعتناو بيهم. خاصك تعرفي باللي ما تيموتوش بالجوع. يا وليدي راه حتى حد ما كيموت بالجوع. انا راه والله العظيم كنت ما غادي يخلصوا السلام على وجه مراتك باش سمعتيني انا بها. العناية باش بالسكر وغريبة. ما السكر وغريبة مالو؟ بلاتي انت ماشي شغلك، انت ما كتعرفش التقاليد ديالنا، حنا انا اللي كنعرف، انت ماشي شغلك اخي، خرج من هذا الشغل. بصح ماشي شغلي، ماشي انا اللي غنتزوج. وانت وليتي دابا فاهم، وليتي كتبغي تفهم احسن مني، شنو هو هذا؟ فين هو سي احمد؟ كيصلي. كيصلي؟ ملي سمعتي قال كيصلي. هذه اول مرة سمعتو كيصلي، ديما كنشوفو مخرج عينو غير في التلفزيون كيشوف الكره. اندرا كلشي ناضي؟ كلشي ناضي. ايوا انا اللي غنسوق ياك؟ اسيدي ما غتسوق شي، الولد اللي غادي يسوق، انت سرب الحبة ديالك وطلع على المور الطوموبيله نعس. واخا. امدرا حيتي ال décodeur ديال ال parabole. اييه. معلوم. علاش حيدتو ال décodeur؟ ويلي استغفر الله العظيم، عاود الخدامات عاود ملي نخرجوا وهما ترن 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 ترن، علاش انت شكون كيخلص؟ ايوا لا وهزتو فيه كاع. كيفاش زدنا فيه؟ اش غادي نقول لك؟ والله هاد القراية ديالك ما علماتكش شنو هي الدنيا. طلع. ضرني راسي، فين هاد اتاي؟ واكثر من ساعة هادي وانا رديت شحال باقي بارد. كون عيطتي على كريمة كون صوباتو. ايوا صافي، كريمة تصاوب ليا اتاي، والله ما شحرت البراد راسي باش يرد ليا المجاج لا شربتو. واجي حدايا بلاش هذاك اتاي، اجي ندوي معاك على الخطبة ديال بنتي. اجي قولي لي علاش غادي نديرو للناس في الماكلة؟ اللحم بالبرقوق والدجاج محمر. سيري انت باقا مأخره، الدجاج واللحم ما بقاش la mode. انا بعدا عطيني اللحومات والدجاج محمر ما تقدني ليا حيت مهوشه. شوفي غندير ليهم طاجين ديال الحوت. فكرة، عرفتي فواسه عزيز عليهم الحوت، ديري ليهم لالا السردين وحده على وحده قلي وعطيهم. السردين السردين كي باقا عاقلة على الجوع. السردين بغيتي تحشمي بيا؟ راه قال لي المختار كاين في طنجه واحد الحوت غالي وزوين. ايوا ثقي بهذاك الشمكار والله تتموتي بالجوع. انا بعدا كنثيق فيه، قال لي كاين واحد الحوت مهبر كل هبره يا هبره وما فيهش الشوك. فايته واكله عند النصارى، اسمه الجران ديال البحر. واش كنتفلاو؟ ما خدامش. قلت لك ما خدامش، شحال من مرة درتها. بسم الله الرحمن الرحيم. شحت الحين السحور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خصني نبخر. بسم الله الرحمن الرحيم. يعوذ بالله يعوذ بالله، وراه على طرف لساني. لا خصني نبخر بالحباق. ساعة الجنون خلعتيني. سميتو لاسكادا. لاسكادا طيرتيها مني. l'escalope. اش من سكادا؟ اسمها l'escalope. سكالوب بالفرنساويه ولا سكادا بالطنجاويه. غندير لهم طاجين ديال لاسكادا وغندير لهم شلاضه فيها الحوت وغندير لهم قصبان ديال الحوت. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 لا، هادو هما اللي المكان خصني نعطيهم الحباق. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خصني نبخر بالحباق هما اللي المكان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوا اخي قال لك الراجل، اجي نوري بوك الراجل. اش ايوا اش اجي نوريك الراجل هذا، نقول يا باغي الراجل. اش اجي هنا، اش يا ولد حرام، اجي هنا. اش ضرب ضرب. حي هاك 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 هاك. اي والله سخفتيني. اش بغيتي فيا هاد النهار؟ اش بغيتي فيا دعوي بلا؟ كنتي ماشي تقتلني بديك الموز ديالك. وعرفتي انت اش كتقول ولا ما عرفتي؟ ما قلت لك والو. شنو قلت لك؟ قلت لك محتاج بالراجل. بغيت انا كتعاود فيها والله تنضيك هاد النهار. ماشي لي ليا، ماشي لي ليا الراس القاصح، ماشي لي لي رحيمو. رحيمو؟ رحيمو البلجيكيه؟ يا بابا يا اخي وصلكم الخبر. ودير عزوينه في الدار البيضاء، الخبر راه دغيا تبيع. ورحيمو اش بغات فيا انا؟ اش باغا دير بيا؟ انا راه مجوج. ونزيدو حتى هي سيدي، يلاه الشرع عطانا 4. اش عندك؟ واش كتحلم ولا حسب لك غتجوج بيك؟ دابا اش بغيتي عندي دابا التاج؟ قول لي شنو باغي. هاد القيم مشري مشري ما يفهم فيكم واحد والو. وانت اللي كتبقى تقطع لي في الهضرة ديالي. انا سيدي ساكت دوي. دابا هي مسكينه غتجوج بواحد فاسي. ومالك مالك؟ اش فيه؟ اش فيه؟ فاسي وعروبي حتى يعفو ربي. هو اللي هرب للزواج، هرب للطاعة. عاودت كتقطعني في الهضرة. هانا دوي دوي. وهي مسكينه ما عندها لا يما لا بابا لا حبيبه لا عمات، ما عندها حتى واحد. محتاجه شي واحد اللي يوقف معاها. اي انا مالي؟ شحال كيفاش توقف معاها؟ تعمل معاها حبيبه تعاونها. كيفاش؟ انا ندير حبيبها خالها زعما؟ سيدي راه التخلويض هذا هو الغش. سير عندك شي غرض نوض عطيني اتساع. استر الله هذا النهار كنت غنضيك. نوض نمشي نشوف واش عندي ما يدار. اش عندك؟ داكشي ماشي كذوبه، كاملين ولاد ادم ما نتعاونوا شي. شنو يسمك الله؟ عبد الحميد. اسمع مزيان يا حميد. قلت لك عبد الحميد. عبد الحميد. انت ملي غتوقف معاها حتى هي عاود غتدبر عليك، فهمتي كيفاش؟ حتى هي غتخلصك ماشي بطل. وشحال؟ اجي نقول لك. ها؟ عاود عاود عاود. وسيدي نوقفوا معاها. سيدي ندير خالها، انا خالها، ايوا وحنا اولاد ادم وحواء كنا. على ما نتعاونوا معاها، على ما تعاوننا معاها علاش؟ يلا سيدي الدريه يتيمة، وكما قلت يا سيدي مادة يديها للحنه، نتوكلوا على الله سيدي نعاونوها ما كاين باس. قلبك كبير تبارك الله، دارها فيك. صافي تفهمنا. اتفقنا. ها هي سيدي نخبشوا يلا. عطيني عافاك هادي، وعطيني هاد الشكل حتى هو، وعطيني هادي. صافي يلا ناخذ فيها غزال وغريبة وتمر ماما حنا راه ما محتاجينش ناخذ هادشي كامل. كيفاش ما محتاجينش؟ اش غادي يقولوا علينا حباب راجلك؟ جيعانين. ماما حنا راه ما عندناش امكانيات باش نشريو هادشي كله. لا لا لا، en plus de ça دايرة غير خطبه. لا لا لا، اش غادي يقولوا؟ الا درنا هادشي غادي يحترمونا وغادي يحترموك حتى انت. ماما حنا راه ما عندناش الفلوس باش نديرو هادشي كامل اللي كتهضري عليه. عندي لالا اللي خص. ومنين جاك انتيا؟ بعد ذهبي. كيفاش بعتي ذهبك ماما؟ بعد ذهبي صافي. علاش بعتي؟ وانت لالا اش خصك؟ واحد الجواج. مبارك مسعود. وفين وصلتوا؟ كيفاش؟ واش هذا ضريب صداق ولا خطبه ولا زواج ولا شنو؟ خطبه خطبه خطبه. واش خاصك، الحلو ولا المالح ولا باغاهم بجوج؟ ما عرفتش. ما عرفتيش؟ واش بالليل ولا بالنهار؟ لا بالليل. في الليل. اذا باغا الحلو. بلاتي وقيلا ما عرفتش. بلاتي بلاتي. زينب. اشنو فاطمة؟ واش ما كتشوفينيش راني مشغولة؟ هاد السيدة عندها العرس وباغا تشري الحلوة. مالها؟ ما عرفتش تاخذ، واش الحلو ولا المالح. ومن بعد سوليها. قولي يا لاله فين وصلتي في هادشي ديالك؟ في الخطبة. الخطبة واش باغا ديريه بالليل ولا بالنهار؟ بالليل. وملي بالليل عملي المالح. واخا المالح. بلاتي، ولكن راني ما متاكداش. بلاتي نسولك واحد السيدة. كوثر. اش نقول لك؟ شويتيني. عطيني المالح والحلو والمسوس غير سربيني. صافي صافي صافي، انا بغيت نعاونك. ويلي ويلي، شوفي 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 شوفي، والله الا كتشبه لهاديك الفعل القرطيطه ديال مرت خو رحيمو. شوفي شوفي. خلاص نسيتيني الحساب، خليني اش غنشوف. وشوفي واش ما كتشبهش ليها. شوفي والله الا عندك الحق، والله الا كتشبه ليها. اش كتخطي؟ كندير اللائحة ديال المعروضين. ديري غير اللي مهم وضروري، لا عليك ديك قوة الربوج. عندك الحق، ولكن انا باغا الجوقه، باغا الناس يكونوا كثر من النساب باش يعرفوا باننا كثار وباننا عائلة كبيرة. غديري العرس ولا غديري ماتش؟ صافي انت ما عارفه والو، خليني انا اللي كنعرف البروتوكول وانا مولاتو. مشينا. اجي اجي جلسي جلسي، راه كاين اللي يحل الباب. فيا قاعدة باقي ما والفت. فين يا رحيمو؟ وعليكم السلام. قليل الادب، راه ديما كنقول لك شنكار. خلينا دابا من داكشي. اجي رحيمو فين هي؟ عندي مفاجاة ليلة. مشات تجيب شي سخره على رجلها وباين قدام باب. لا مشات غير في الطوموبيل الصغيرة. شنو هي المفاجاة؟ ما نقدرش نقولها لك، داكشي بيناتنا انا وياها. بيناتكم؟ مستويين فينا حنايا. ما عيتيش لنا الدق انت. مساء الخير. مساء الخير. مالكم عاوتاني؟ والو كيضحكوا كيضحكوا. درا جبتي السخره؟ صافي جبتها راه في الكوزينة. كون شفتو شنو وقع لي اليوم في ال pâtisserie. اش وقع لك؟ اجي المفاجاة ديالي شتيها؟ لا اجي بعدا، اش كيدير عبد الحميد هنا؟ يا فكرتيني فيه كاع ما قيدتو. قولوا لي واخا صلع يجي راجل مهم ويا العطار راجل واش من راجل، واخا صلع الرجال المهمين اللي عندهم صلع. خلينا من الهضرة في الخوله الحميمة. قلت لي نتسخر لك ياك؟ انا تسخرت لك. عنقي خالك. اي اجي جلس هنايا. إيه قلتي انا خالها، انا خالها. جلس ماشي دابا. هذا كيفاش خالك؟ شنو خالك؟ غنفسر لك. قلت انا زعما منين يجيو يخطبوني يلقاو معنا شي راجل. اييه بنيتي ما فيها باس. وانتي تخيرتي هذا؟ لا ماشي انا، واحد المكلخ. شني؟ كنت غنموت بالفلطه ديالك وما عجبش الحال. مالو راجل معتبر. شكرا لاله، شكرا. نقضي واش غنديرو؟ فسر لك بعدا شنو كاين. اي قال لي بغيتي خال، ايوا انا خالك. صافي. شنو بغيتي نقولوا؟ الراجل كيجري مورايا في الزنقة بالموس. الموس؟ سوء تفاهم. معليش معليش، سمعني مزيان اش غنقول لك. انت ما عندها باها؟ باها ميت. شحال هادي باش مات؟ هادي تقريبا واحد شهرين. شنو؟ شهرين. شهرين؟ تبارك الله عليها، شهرين باش مات باها وبغات الزواج وبغات العرس. ماشي هكذا. ما عرفتش كيفاش نشرح لك. هي ما عمرها عرفت باها. شنو؟ ما عمرها عرفت باها. عمرها ما عرفت باها؟ شتي وقفني وقفني ماما وقفني. ماما اش كديري؟ اش كديري حنا في الطريق؟ الله يخليك وقفني سيدي، وقفني هنايا، وقفني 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 الله يخليك. ويلي ماما ويلي، هذا تتقلق قلبي انا بزاف عليا هادشي. كلتيني؟ لا مالي على هادشي. ماما الله يخليك معليش الشيطان. كان شي شيطان قدك اللي غادي تديني نخطب بنت ما معروف لا اصلها ولا مفصلها. راه كان عندها باها، غير كان عايش في بلجيكا. يدير حتى هو من الحراقين. ما كانش حارق. باها بلجيكي. بلجيكي؟ بلجيكي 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 ومتجدر. اييه الله يا سيدي يا ربي اش غنعمل مع هذا الولد؟ ايدي هي ماشي مسلمة. شكون اللي قالها لك؟ انت. لا هي مسلمة، غير باها اللي بلجيكي. اييه ماما الله يخليك وانا على الشيطان. طلعوا دابا للطوموبيل غنشرح لك كل شيء وغتفهمي. ما غادي تشرح لي، ما غادي تفسر لي اللي هو عرفته. وانا على الشيطان. دخلت عليكم بالله واش ما حشمتيو شيء؟ ياك قلتي لي نشرب الدواء، شربته باش نعس، شي نعس ما داني. وصهد، ها هو صهد. بق بق يا حلمة. فين يامنا وليالينا. مسخني الله حتى غادي نمشي نخطب لولدي بنت با في صفاقس نكحلو يماها في عيطاخنا. صافي تفاهمنا. تفاهمنا، غير هي كاينه واحد القضية. اشنو؟ هاد الفواسه اللي غيجيو عندكم هنايا غيبركوا عندكم شي ايامات هنا ويعودوا يرقدوا هنا. ما تبقاش تقول فواسه، هلفاس. ايه غادي يسكنوا عندنا. شنو؟ يسكنوا عندنا؟ وغير واحد المدة. انا بعدا راه ما نخويش من ال chambre. هي حتى انا غادي نعود نرقد هنا. اش قلتي؟ هادي فلتات ليا. غادي يبات عندنا. ايوا الحانوت ديالي. حتى هادي فلتات ليا. طنجاوي جلس. لقيت الحل. انت اللي غتجلس له في الحانوت على ما فضينا هادشي. شني؟ شني؟ شكون مول هاد ال plan؟ انتينا. عقلي معاك يا بنت الناس، وما خليت ما درت باش نساك يا بنت الناس. ملي كنت ترجع دوك الايام اللي دوزنا، كنقول كيف ندير باش نداوي الجرح اللي فيا، وغادي مجلي كنقلب فين نسي راسي، وغادي مجلي وانا غالدي، وغادي مجلي كنقلب فين نسي راسي، وغادي مجلي وانا غالدي. واش غيرتني انا؟ واش من عيب لي فيا؟ واش باقي بيناتنا؟ توحش صوتك يا بنت الناس، وشحال تمنيت نصلح الاغلاط اللي درت معاك. ملي كنسترجع دوك الايام اللي دوزنا، كنقول كيف ندير باش نداوي الجرح اللي فيا. وغادي مجدي كنقلب فين نسي راسي، وغادي مجدي وانا غادي، وغادي مجدي كنقلب فين نسي راسي، وغادي مجدي.